القصة اللي غادي نعاودها لكم اليوم ديال وحدة من العائلة اللي عطاتني الموافقة ديالها باش نحكي القصة ديالها للعبرة. المهم، هاد السيدة كانت كتبغي واحد لمدة 4 سنين وقرروا باش يتزوجوا، ولكن ما كانش كتعرف ان العائلة ديالو غادي تصدمها الصدمة ديال عمرها. إلا بغيتوا تعرفوا التفاصيل بقاو معنا. غادي نبدا لكم بنهار الخطوبة، حيث هو النهار الاول فاش غادي تتعرف عليهم. جاو لعندهم، جابوا لها اللي قسم الله، فرحوا بهم. المهم دازت ليلة زوينة. الوالدين ديالها فرحوا بهم بزاف، بانوا ناس الله يعمر لهم الدار. يعني كيف كنقولوا تشوفهم تقول هنا نبات. صافي الامور في الاول كانت عادية بزاف، حتى شي ايام بدات الاخت ديالو كتمشي تزورها بزاف، كتبقى معاها الاسابيع. صاحبة المشكلة كانت كتعاملها بحال اختها وكتهلا فيها، وما عمرها شكت فيها انها غادي تنوي لها على الغدر. واحد الايامات ولاو كيوصلوها ميساجات خايبين وتهديدات انها خاصها تفارق مع داك الراجل، ولا غادي يديروا لها ويديروا لها. هي ما عرفتش شكون مولات هاد الميساجات او مولاه، حتى لواحد النهار غلطات لوستها وصيفطات ليها الميساج بسميتها من ديك النمرة اللي كتعايرها بها. وهكاك صبرات وما قالت والو لخطيبها باش ما ديرش المشاكل، وحيت باقا جديدة. ولكن رجعات لوستها كتعاير فيها بديك النمرة، وهي اضطرات انها باش تعاود كل شيء لخطيبها. هذاك كان فخ، حيت لوستها كانت قاصدة انها تصيفط لها الميساج الثاني باش تكون متأكدة انها غادي تعاود كل شيء لخطيبها وتنوض الصداع بأي طريقة. داكشي اللي طرا، راجلها ماشي من العاجزين، مشى ديك الساعة كيغوت على اختو. ومن بعد هاد الحديث العائلة تقلبت 180 درجة وبداو المشاكل. واحد السبت مشات لعندهم باش تغدى، باش من بعد تخرج هي وراجلها يختاروا بيت الناس. ما علينا، سالاو الغدا، هو يقول لها يلا باش نخرجوا، وهي تنقز عجوزتها، واش انا ما غاديش تخرجني؟ قال لها يلا معانا. ولكن هي خيراته يا تخرج هي وياه او لا يخرج معها وهي بلاش. هو خافها تقلق واقترح عليها تخرج هي وياها، ولكن رفضات. في الاخير اضطر انه يخرج مع امه ويخليها. صبرات وما دارت حتى شي تعقيب، اختارت ليها اخيب بيت النعاس في السوق لقاتو، وهكاك صبرات. ولات فين ما تمشي لعندهم يبقاو يتغمزوا عليها ويعطيوها الهضره غير بالفن، وهي هكاك صابره على قبله، لانها كانت كتبغيه بزاف وكان انسان الله يعمر ليه الدار. كانت ديما كتهضر معاهم بالصواب والاداب، وما عمرها قلات الاداب ديالها عليهم. ولكن انت غادي يفقصوها بزاف، هي نهار اللي كتقرر عجوزتها باش تجيب واحد بنت اختها زوينه بزاف وكطير مع الطيور. قالت لك بغاتها تبدا معاها تعاونها وتونسها حيت بنتها خدامه. هي نضت تخاصمات معاه وقالت ليه من الاحسن نسالي وصافي سير تزوج بنت خالتك، راه العائله ديالك راه ما باغيينيش. ولكن هو بدا كيصبر فيها وقال لها انا هذيك بنت خالتي ما عمري فكرت فيها حيت ما مزياناش، وانتي اللي كنبغي غير صبري، راه غادي نمشيو لدارنا وكلشي غادي يكون مزيان. صافي صبراتها، هضرتو قالت غادي نصبر وكلشي ان شاء الله غادي يدوز على خير. ايوا صافي قرب العرس وكانوا متفقين باش غادي يديروه بجوج حيت العائله ديالو غادي يعاونوه. ولكن مو رفضات وقالت ليها تكلفي به بوحدك، حنا عندنا مشاكل ماديه، مع العلم انهم ناس لاباس عليهم. عائلتها مساكن كانوا علموا الناس وما رضاوش باش ما يديروش العرس، وناضوا تسلفوا وتكلفوا بكل مصاريف العرس. ولكن الطامه الكبرى هي اللي غادي تطرى في العرس. كل شي حاضر، الجوق موجود، العروسه وجدات ولبسات، والعريس كان كل مره كيتصل بها ويقول لها حنا كنوجدوا راسنا غادي نتعطلوا شي شويه.
إيوا ساعة مورا ساعة العريس وعائلته حتى حد ما بان فيهم، كتعيط ليهم كاع تليفوناتهم طافيين، وهو يمشي الوالد ديالها وخوها لعندهم للدار ما كيلقاو حتى واحد. كلشي تصدم، والصدمة الكبيرة كانت ديالها مسكينة، ما كانتش كتظن فيهم إن الشر غادي يوصل بهم حتى لهاد الدرجة. سخفات نهار عرسها وكلشي عرف باللي وقع وتفرتك العرس. موراها دخلت في اكتئاب حاد مدة 5 سنين وهي منطوية على راسها وفاقدة الثقة في كاع الناس، بالخصوص إن خطيبها ما عطاها حتى تفسير. هي حاولت باش تعيط ليه وغير باش تفهم علاش، ولكن ما كيجاوبهاش. حتى عرفت من بعد انه تزوج بديك بنت خالته، وهي تقرر تبدل حياتها لانه ما كيستاهلش دير عليه هاد الشي كامل. ايوا ناضت قلبات على خدمه باش تعمر وقتها، وكانت كل ليله تصلي 2 ركعات وتدعي الله باش يبدل حياتها. وواحد النهار حضرات العرس عائلي من بعد مده طويله ديال الانطواء على راسها، وفي داك العرس شافها واحد الراجل وعجباته، ومن بعد سول عليها وقدر ياخذ الرقم ديالها. تواصل معاها وقال لها انا باغي نتعرف عليك للحلال، وهي وافقات وعاودت لي كاع داكشي اللي طرا ليها. عجباتو بزاف الشخصيه ديالها، كيفاش قدرت تصبر وتخرج من هاد الازمه كلها. والحمد لله ربي يسر ليهم وتزوجوا، وكان خير زوج ورزقهم ربي ببنيته، وها هي دابا بخير عليها. اللي بغيتكم تعلموا من هاد القصه، اولا هاديك سير واجي لدار الزوج راه كتجيب المشاكل بزاف. الاحتكاك يولد المشاكل، يعني ما فيها باس في الاعياد، في المناسبات، في المرض، يكونوا زيارات والصواب والاداب، ولكن هذاك المشي بزاف راه ما كيجيب غير المشاكل. ثانيا عمركم ما تقولوا راه خاصني نعرفوا 10 سنين باش يكون راجل مزيان وننجح في زواج. راه كاينين الناس اللي تزوجوا غير في اسبوع وربي يسر ليهم وكان احسن زواج، وكاينين اللي بقاو معارفين سنين غير تزوجوا بقاو غير شي شويه وتفارقوا. وثالثا عمركم ما تفقدوا الامل، راه ما كيسد ربي باب حتى كيحل بيبان. باش توصلوا بالمزيد من القصص الحقيقية، المرجو الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس. خليتكم على خير.